خليني اكمل ساعة اعطيكم الجو. يلا. والله وصلنا يا طال العمر الجد جثة، اول ما جبناه قالوا انعاش، دخلوا الانعاش. أنت يا. طقوا ثوبه، انت يا طقوا ثوبه منا لهنا. قط على نصين. طول طقوا الفنيله. سلام. على طول جيبوا له فصاص كذا وحطوا هنا فصاص وحطوا هنا فصاص وتعالوا مثل شفت المكوى. ايه. ايه. جيبوا ثنتين ويوم قالوا طبعا ميت. قال مات. شبك، قال كسروا صدري يا محمد، كسروا صدري. رجعت دق سن نتع. كسر صدري يا محمد. والله العظيم. من يقول كذا لا هو عاري يقول وش ذا المساعدة؟ وش ذا المساعدة؟ الله يرحمه عروني يا محمد. من ثوبه كذا. هو نفس اللي سوى له عملية. اي والله.